نبوءة الريح. على رمل المحبة جلس القرفصاء يحمل بيمينه مسبحة حباتها بعدد خيباته، بكل حبة قصة ونقاط بلا حروف وجمل صمت وجبال من حنين. راح يمرر الحبات بسباباته، ومع كل لؤلؤة صفت على خيط الشوق كان يردد اسما واحدا بهمس الدراويش وتمتمة عابد في محراب كان شاهدا على نبوءة رجل الريح حين غنى للرمل. الوقت فجرا، لا غناء للطيور هذا الصباح غير وقع صوتها على قلبه، ورذاذ مطر كلماتها يروي ظمأ شوقه. راح يكتب كمن تلبسه جن الحبر بلا موعد. يا من يكتبني صوتها ويبعثني رجلا يجيء بلا موعد ولا توقيت. يا من حين يستبد بالشوق إليها أجدني لا أفقه من الصبر غير تلك التنهيدة التي تتقطع على السطور كما تفعل بأنفاسي التي ترتعش الآن، كأنها أشلاء طائر قذفتها الرياح إلى أحضان بيانو مهترئ. يا من حب قد أعجزها عن فقه اللغة ومراوغة الحرف فباتت تصارع نزف البوح. يا سيدة المعنى وتراتيل اللغة، علميني كيف أمنع حرفي من معانقة جيد العبارة التي تشي بعشق لم أعرفه مع أنثى قبلك ولن تمنحه لي أنثى بعدك. واخبريني كيف يصير عطرك بخوري ورائحتك تملأ كل حواسي رغم المسافة التي لا تعد بالأمتار بل بأمطار الشوق ورجفة الحنين. ها أنا أسمع أنفاسك اللحظة ويملأ عطرك كلي، يا نبية قلبي ونبوءة قدري، يا باعثة نبضي ومطهرتي من كل خيبات الدنيا، يا جنة المشتهات ومخلصتي من يتم المشاعر. كيف لرجل مثلي أن ينجو من صوت نبض له القلب من أول نبرة وضحكة طفلة أحبها من أول نظرة. دعيني أهمس لك مع فجر يؤذن للصلاة وأنت على صدر طفلة يخنقها البكاء، أنك ملاذي وميناء سفن المتعبة. كتبت له على رمل تشكل على زجاج المعنى ونافذة البوح: ضمني إليك ولا تهمس بغير ما قاله الريح حين شكلني على باب حرفك. وهنا حبات المسبح بيده ترتجف لهفة، والكلمات تتدحرج كرات ثلج لتحيل البياض إلى ورد تناثر. وراح ينقع ريشته في دوات تحمل حبرا بلون الحنين ويكتب: تبا لسيول حروفك الجارفة التي تمخر عباب قلبي فتترك فيه أخاديد من اللهفة ليتهاطل الوجد كنفحات الوحي ترتعش لها كل حواسي. وأثمل كأنني بعشقك جاوزت حدود المستحيل وضعت في بحرك الذي لا يهدأ. لا خلاص بت أرجوه يا طفلة قلبي من مقاومة الموج، لأنني في بحر حبك غرقت وأراك أنت الأخرى في يم الدهشة تغرقين. أشعر بارتباك أنفاسك وزلزال خوف تفجره الأسئلة العرجاء، فأنا سأكون بحرك الذي يحملك ياقوتة في جوفه لا يفرط فيها ولا يتنازل عنها مهما راوده الموج وهدده المد أو أعياه الجسر. ها أنت تحاولين أن تكبحي جماح جنوني الذي بات يبعثرك كشعاب المرجان في عمق البحر، فهل أمسكت بيدي يا ملكة الموج فأنا أرتعش. وانتفضي على صدر أنثى أعياها الانتظار، فأنا بعد أن قطفت التوت من فم الإجاص صرت بلا بوصلة، تائهة مجاديفي تبحر إلى حيث خلايا الشهد ومنابع الخمر. سمع همسها يجيء مع نسيمات الفجر تقول: ما حيلتي إن عشقتك وأنا لا أفقه الغوص، فأنت المرفأ حيث سفائني لا تغرق. خذني يا رجل الريح إلى حيث ترسو سفنك لأمر بقربها كغيم حالم لا يمطر إلا في مرافئ أحضانك، ودعني أسرق من ثغر الليل قبلات تروي ظمأ أشواقي إليك.
أطلق آها من صدره تخبئ ما ترسب من كلمات ظلت حبيسة أضلع شق صبرها وجع الصمت، وراح يقف عند شاهد المسبحة ويوشوش للقدر: لا مسافات بيننا يا حبيبتي، لأن جنوننا يختزل البعد ويكسر كل الأسئلة والقواعد. في حبك أراني قد كفرت بقواعد القبيلة كلها. أنا الذي كنت أخشى الاعتراف، دعيني أهمس لك. أي نبية أنت لتحملي إلي كل هذه الرسائل من الحب، حيث لا زمن للمعجزات ولا عقيدة للكرامات، فوحدها أنفاسك تؤول الرؤيا، وشفاهك العطش تشي بأخبار القديسين، وتحكي همس الرضاب حين تأخذه سكرة العشق. يا سكرا ذائبا على شفاه المستحيل، كيف لي أن أنجو من ظمأ الطفولة وأمنع نفسي من إكمال ما أنقصته أمي من عمر البكاء؟ قولي بحق حب أنجبني من رحم عقيم، لما سجنتك السماء واعتقلك الزمن لأكون أنا أسير الحزن في صحار النسيان؟ أطوف بواد غير ذي حب، أفتش عنك دون جدوى ودون بصيص للحلم، إلى أن وجدتك بانتظاري في مفترق الحياة، لأجتاحك كإعصار يقتلعك مثل خيمة هرمة تعاقبت عليها فصول الضياع. يوقظه صوت الفجر يمسح عرقا على جبين يتمه، ويقوم لصلاة كانت هي وضوءه إليها. نبوءة الريح، قصة قصيرة بقلم وصوت جعفر رابح.